اسعد الله اوقاتكم متابعينا. ويانا اليوم موديل ياسمين بهذا الشكل، طول الكنتور 3 امتار ونص، وارتفاع مترتين و70 مع التاج، باب ومجر، ملاحق 4 وبيبان اسفل باللون الابيض الشذري، تطعيم الذهبي بهذا الشكل. قواطع الداخلية تكون حسب رغبة الزبون، واحنا مقطعين هنا ايضا. هنا تكون بهاي البيبان رفوف برفوف، وبالوسط تعلاقي. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور ايضا مازال 60. كل الغرفة تكون مرتفعة عن الارض بهذا الشكل. ميز المراية، بيبان على اثنين وثلاث جرارات وسطية بهذا الشكل. هنا كوموديات الشرباية والشرباية، وهاي الدقة والعمل. شازلون يجي خزان، وهذا ميز للازمة، بيبان على اثنين. كل الغرفة مرتفعة عن الأرض. سعر هذا الموديل 2,700,000 دينار، شامل اجور الشد والنقل الى جميع محافظات العراق. الحجز راح يكون مباشر خلال 24 ساعة تسليم.